عليكم ليكيب، واش راكم بخير؟ ان شاء الله تكونوا كاع بخير. اسمحوا لي على الغياب هذا، عندي بزاف نبارطاجيت معكم الاكسبيريونس تاعي. اليوم جيتكم بواحد الفيديو تاع موتور ان اف اللي يجي في السيري 4 السيري 5 وفي الكادي. واحد الحس يجي في لاكوروا. كاين بزاف ما يعرفش منين. دوك نشوفوا ان شاء الله نوريكم منين. سمعوا معايا في لا فيديو هذه، سمعوا الحس هذا ونكتشفوه مع بعض. بون سمعتوا الحس هذا كيما راكم تشوفوا حتى الطندور راه يلعب. من لابولي تاع لاسيستي. شوفوا لا ديفيرونس بين الجديده والقديمه. الكحله جديده والبيضه هذيك تاع الالومنيوم جي. شوفها كيفاه تكلت كاع اسمها هذوك لي غورش هذوك. كيفاه تكلت هبطوا كاع. يولي لا كوروا تجليسي فيه ودير الحس. هذه حاجة، وحاجة دوزيام تاني. وكيما كي كنت نخدم فيه لقيت البروبليم هذا. لي تويو تاع الروتور والرفرواديسور تاعو. الروتور تاع الغازوال. كيما تشوفوا الكحل هذا. هذا هو اللي يوصل لي من لابومب تاع الريزيرفوار طلع الموتور لاليمونتي الموتور. وهذاك الاورانج يرجع الرفرواديسور. يعاود يروح يبرد شوية ويعاود يرجع للريزيرفوار. باسكو يجي من الموتور سخون. باش نيفيتيو ليكسبلوزيون في الريزيرفوار و لا فابور تاع الغازوال في الريزيرفوار يدير. شوفوا عندكم ديما ديروا في بالكم الكوتي هذا. شوف وين الضربه تاع الباتكيس. ديروا اللي عندهم كادي. تقريبا نهضر على كادي، كاين تاني دي فواتير واحد اخرين في السيري 4 والسيري 7. في السيري 5 عندهم الرفرواديسور كيما تشوفوا تويو كيفاه مطبق واحد خدمه. ما على باليش كيفاه بريكولاه. دوك نفهمكم الكونفينيون تاع هذا. اسمع واش راح يسبب المشاكل للقدام. اسمع كاين مسكين ما على بالوش مع مول الطوموبيل اللي يدي عند الميكانيسيان كي ما على بالش كيف ما يفيريفيهاش. بون نشوفوا الموتور كيما تشوفوا الموتور ان في الكاش هنا كيما تشوفوا الفيلاتويات هادو تاع الروتور. يخرجوا من لاكيلاس. الروتور تاعها جاي لداخل على خاطر ليزانجيكتور. جايين انجيكتور بوش. كاين سيمنز كاين بوش ميم برانسيب. الروتور تاعي يكون في لاكيلاس. كاين دو جوان تاع اللي يحكموا الغازوال. ما يهبطش الموتور، ما يدخلش الموتور، سواء ما يطلعش لفوق لاكيلاس. ما يهبطش لتحت الموتور. كي يتبوشا هكذاك. اسمحوا لي كي يتبوشا ولا يتعوج. واش يصرى يولي عندك امبريسيون هنا في الفلتر تاع المازوت. وفورس فورس ما كي تكون تاكسيليري والكونسوماسيون في الرانوتي تكون لا كونسوماسيون تاع المازوت من الموتور قليله. يولي عندك امبريسيون في التويوات هادو كيما هذا راني نشوف فيها شغل. الجوان تاع الفلتر هذا. الفلتر تاع غازوار راح الجوان تاعو حب يطرطق. ومن بعد واش يصرى عندكم يولي عندكم الروتور يولي يطلق في الروتور المازوت في الزيت. تخلط الزيت يولي النيفو تاعو طالع. كما تشوفوا هاو لي كونيكسيون اللي نحيتهم من ريقلت. هاي كيفاه كان في لا فوتو صغيره. كيفاه ولا درك. والرفرواديسور اللي كان مكسر مضروب. شوف كيفاه ولا. يعطيكم الصحة ربي يحفظكم على ان شاء الله تكون لا فيديو عجبتكم. وبارطاجيوها الماكسيموم. عاونونا بالبارطاج واللايك وسبسكرايب. اسمحوا لي بزاف على الغياب هذا. ان شاء الله نديروا فيها فيديوهات ونريقل ان شاء الله نريقل الحالة. هذه الله يبارك فيكم. باي.